السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا بألف خير وبصحة الجيدة ان شاء الله. معكم وصفات امي الناجحة. اقترحنا اليوم كيف ما كيبان معكم هذا الطبق ديال اللحم اللي كيجي محمر ومشوي في الكوكوط بلا حتى نقطه ديال الماء، وكتجي واحد المريقه معلكه وغزاله. ان شاء الله نتعرفوا على كيفاش صايبنا هذا الطبق ديالنا. وهنا انا رافقته بواحد السلطه اللي بسيطه ولكن كتجي لذيذه بزاف. نبقاو ان شاء الله نتعرفوا على كيفاش حضرناها. بسم الله على بركه الله. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا خديت واحد الكميه ديال اللحم، كتبقى كميه على حساب يعني كل واحد شحال بغا يدير. هنا عندي واحد الطامه ديال الزعفران شعره كما كتشوفوها، هذه كتعطي واحد البنه زوين للحم وكيجي اللحم زوين وبنين. الا كانت عندكم ديروها، يعني راه كتعطي بنه غزاله للحم. الا ما كانتش عندكم تقدروا تعوضوها بالبنه ديال الغنمي هكاك. بما اننا رحنا درنا اللحم ديال الغنمي، غادي نضيف لهم واحد راس معلقه هكاك ديال البزار، ومعلقه عامره مزيان ديال السكينجبير، وغادي نزيد واحد شويه ديال الملحه. هنا ما غاديش يعني نكثروا الملحه، غادي نديرو غير شويه لان الضامه راها كتعرفوا راه ديجا هي مالحه، باش ما نخسروش المذاق ديال اللحم وحتى المريقه. غادي نزيد عليهم واحد المعلقه هكا صغيره محكوكه ديال الزعتر. هنا بغيتو تنسمو بالزعتر نسمو، بغيتو تنسمو بالمعدنوس نسمو. انا نسمتو هنا بالزعتر. وغادي نضيف عليهم واحد المعلقه هكا ديال الزبده، اي نوع ديال الزبده عندكم. الزبده الدور ديالها هنايا كتخلي اللحم كيجي فاتي وكيجي رطب، ما كيجيش قاصح معكم. دورها يعني كتعطي الرطوبه للحم وكيجي زوين. هادو هما يعني العناصر فاش غادي نتبل هاد اللحم ديالي. كما شفتوا غادي نبدا كندهن داك الطريفات ديال اللحم مزيان بهاد التوابل، ندهنهم مزيان. هنا الا بغيتو كان معكم الوقت تقدروا تخليهم هكا شويه داك اللحم كيترقد في داك التشرميله. الا ما بغيتوش يعني ما كانش معكم الوقت مباشره غادي تحطوه في الكوكوط ماشي مشكل. انا مباشره حطيته في الكوكوط من بعد ما شرملته وجدت ليه غير البصيله ديالو وحطيته في الكوكوط. هنا قطعت انا واحد البصله المهم على هذا الشكل رقيق شويه، واحد جوج ضروس ديال الثومه حتى هما قطعتهم رقاق، وجوج ديال العويدات ديال القرفه حتى هما غادي نحتاجهم. وعندي واحد الكميه من الزيت اللي غادي تكون قليله لان كتعرفوا هذا اللحم كيطلق ديجا الشحمه، يعني داك كيطلق داك الشحمه كتطلق وكيولي عندنا يعني اللحم ميدمه بزاف. داكشي علاش ما غاديش نكثروا الزيت. جوج معالق هكاك القياس ديال جوج معالق زيت العود اللي درت في الكوكوط كافيين فاش غادي يطيب هذا اللحم. وغادي نحط الطريفات ديال اللحم هما الاولى، ومن بعد غادي نزيد عليهم البصله وغادي نزيد عليهم الثومه وديك العويدات القرفه. هادو هما العناصر فاش غادي يعني غادي يطيب هاد اللحم. ديك البصله راه كتطلق ديك المريقه ديالها وكتجي المريقه خاتره، ما غاديش نضيف حتى نقطه ديال الماء، وانما العافيه علاش كيطيب هاد اللحم كتكون مهيله. هذه هي الاساس، يعني ماشي انكم ما ديروا حتى قطره الماء وتجهدوا يعني البوطه، راه غادي تحرق لكم الطنجره. غديروا البوطه على اقصى حد، غادي تقللوا ليها بزاف. هانتوما غادي تشوفوا معايا القياس فاش غادي يطيب هذا اللحم. صافي سديت على الكوكوط ديالي وكما قلت لكم ودرتها على عافيه. هذا هو القياس ديالها، راه العافيه مهيله بزاف. نخليها هكا مره غادي نبقى يعني كنمجق لها هكا وهو كيطيب ليا داك اللحم، ومن بعد ان شاء الله ما يطيب نشوفوه. دابا نتوما كتشوفوا دازت ساعه ديال الوقت، يعني اللحم غادي يبقى على حسب، يقدر ياخذ لكم اكثر ساعه، يقدر اكثر من ساعه ولا اقل. ها نتوما كتشوفوا حصلنا على واحد المريقه معلكه. وهاد الطريفات ديال اللحم غادي نحيدهم، راه كيما كتشوفوهم راه محمرين. وهنا انا ديجا كنت رقدت واحد شويه ديال الزبيب
في الماء غادي نزيدو لهاد المريقه. الزبيب اختياري، الا بغيتو تزيدوه الا ما بغيتوش يعني صافي تستغناو عليه، غير داك المريقه كافيه. وهنا اللحم بغيتو تخليوه هكا خليوه، بغيتو تدخلوه للفران هو راه اصلا هكا راه محمر. انا غادي ندخلو واحد شويه للفران، ما غاديش غادي ندخلو للفران غير شويه ماشي بزاف، جهد هكا شي 10 دقائق وصافي. بالنسبه هنا غادي نوجد انا ديك لاصوص باش غادي نصايب الشلاضه ديالي. لاصوص غادي نحتاج ليها واحد المعلقه ديال المايونيز ومعلقه ديال لا موطارد، معلقه غادي نزيد ليهم واحد 2 معالق هكاك صغار، كما كتشوفوا المعلقات راهم عندي صغار، 2 معلقات صغار ديال الخل و2 معلقات بنفس المعلقه كنعبر 2 معلقات ديال الزيت نفس العبار. غادي نزيد واحد شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، راس معلقه هكا شويه ديال الابزار وشويه ديال الملحه. غادي نخلط لاصوص ديالي، من بعد غادي نزيد ليها واحد باش غادي نخففها، غادي نزيد ليها واحد 2 معالق ديال الحليب باش كتجي خفيفه. صافي هذه هي لاصوص اللي غادي نديرها في الشلاضه ديالي كما كتشوفوا. بالنسبه للشلاضه هذه شلاضه عاديه يعني شلاضه ديال المطيشه والبصله، وزدت ليها انايا هاد الخضر هذه يعني نوعت فيها وصافي. الا بغيتوها بهذا الشكل غادي ديروها بحالي، بغيتو ديروا نتوما حوايج اخرين راكم عارفين. السلطه من قد ما نوعتي فيها ودرتي فيها داكشي اللي بغيتي واللي كتاكلي راه مزيان. كما شفتوا حطيت هاد يعني هكا الخس بهذه الطريقه ودرت عليه شويه ديال داك لاصوص، وجبت واحد الخياره ديجا حكيتها على الحكاكه الغليظه حتى هي وبديت كنحطها هكا. يعني هاد الشلاضه نباتيه بامتياز بلا طون، وإلا بغيتو تزيدوا فيها الطون ما غاديش تبقى نباتيه. وواحد الجزره هكا حتى هي محكوكه على الشكل الطولي، وشويه ديال الكورنيشو حتى هو، وبصيله هكا مقطعه رقيقه شرائح كما كتشوفوا، وشويه ديال المطيشه حتى هي مكعبات. المهم قلت لكم سلطه نباتيه اللي بغاها راه سلطه زوينه ومنعشه في هذا الصيف وخفيفه وما فيهاش تكاليف غير اللي موجود في الدار. غادي نزيد عليها شويه ديال المايس صافي، وكنبدا كنحط داك لاصوص ديالي هكا كما كتشوفوا. هاد لاصوص كتجي البنات زوينه وكتجي لذيذه، استعملوها في سلطات وحدين اخرين الا بغيتو. وهناك اختيار، الا بغيتو تزيدوا لها شويه ديال الطون هكا طريفه تزيدوها، الا ما بغيتوش راه ممكن كما قلت لكم تخليوها نباتيه، كتجي لذيذه وكتجي زويونه كتجي رائعه، وهي اللي صالحه الصراحه مع هذا الحر ومع هذا الصيد. وهذه هي السلطه ديالنا كيف ما كتشوفوها، راها غزاله فيها الوان وفيها حتى مذاق وبنه. ان شاء الله دابا ندوزو باش نشوفوا الطبق ديالنا ديال اللحم فين وصل. كما قلت لكم انا دخلته الفران هو باقي سخون، ما دهنتو لا بزبده لا والو، غير دخلته الفران هكا شد واحد اللوين، اصلا هو كان محمر صافي. وبديت كنحطو في طبق ديال التقديم بهذه الطريقه. وديك المريقه كما كتشوفوا راه كتجي معلكه، ها نتوما كتشوفوها كتجي غزاله، واخا حتى بلا زبيب غير بديك البصيله راها كتجي زويونه وكتجي معلكه، والمذاق ديالها غزال ورائع. كيكون واحد الطبق اللي زوين صراحه. وهذا هو الطبق ديالنا كما كتشوفوا راه كيجي غزال. اللحم كتجي فتي يعني طيبه مزيان ومحمره، والمريقه كتجي معلكه على حقها وطريقها. بغيتو تزيدوا لها هكا شويه ديال البيض يعني كيبقى ديما كنقول لكم الشكل على حسابكم. وكان هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم كما كتشوفوا راه كيجي غزال، وغير جربوه على ضمانتي كيجي من اروع الاطباق. وطبعا الى عجبكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم كما القاعده ولي لايكات ديالكم، وشكرا لكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.